أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي يحيي القلوب بنور الإيمان. الحمد لله على كل شيء قدير. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله على نعمة الإسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي يحيي القلوب بنور الإيمان. الحمد لله على كل شيء قدير. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله على نعمة الإسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي يحيي القلوب بنور الإيمان. الحمد لله على كل شيء قدير. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله على نعمة الإسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات.
الحمد لله الذي يحيي القلوب بنور الإيمان. الحمد لله على كل شيء قدير. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله على نعمة الإسلام.